السلام عليكم اخواني اخواتي. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الوصفه ديال لاباط بغيزي. طريقه سهله ومكونات بسيطه. ان شاء الله غتشوفوا معايا الطريقه. الى عجبتكم الوصفه اشتركوا في القناه ديالي حتى يوصلكم الجديد، وتقاسموا الوصفه مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائده. انا كنديرها بطريقتي اللي غادي نوريكم، طريقتي البسيطه والمتواضعه. Donc je vais réaliser avec vous une pâte brisée facile et avec des ingrédients faciles aussi. Regardez, voilà. Voilà. Inch'Allah ندوزو كاملين الطريقة. المكونات: عواشركم مبروكة وكل عام وأنتم بألف خير ورمضان كريم. ندوزو الطريقة إن شاء الله. والآن غادي نمروا طريقة التحضير والمكونات اللي هما بساطين ديال لاباط بغيزي. عندنا ان بول اللي غنخدموا فيه هاد الانيه. عندنا 250 غرام ديال الدقيق الابيض الخاص بالحلويات. عندنا ماء بارد ما يعادل 65 غرام تقريبا بارد. وعندنا 125 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ اللي مقسمه على طريفات صغار. وعندنا واحد رشه ملح. قلنا عندنا لي زانغريديون: 250 غرام دو فارين، 125 grammes de beurre, 60 grammes de l'eau froide, une pincée de sel et un bol. بهاد الصلادي دابا غادي نبداو بهاد لو صلادي هادي. قلنا dans un saladier on verse de la farine. On rajoute du sel. On mélange les deux ingrédients, c'est-à-dire le sel et la farine. هنا درنا الدقيق 250 غرام ديال الدقيق مع رشة ملح. غادي نخلطوه مزيان. دابا غادي نضيفو on va rajouter le beurre. غادي نضيفو الزبده اللي قلت بحراره المطبخ تكون خارجه من الثلاجه. le beurre à température ambiante. Et on mélange pour obtenir une pâte proche du sable. غادي نصابليو هادي، غنبداو ندخلو فيها هذيك الزبده في الدقيق. كل هذاك الدقيق ديالنا غادي ندخلوه في ديك الزبده. On va essayer de sabler notre pâte. خصنا نحصلوا على واحد الدقيق كله مرمل. On a dit pour obtenir une pâte proche du sable. والآن بعد ما رملنا كل هذيك لاباط ديالنا بالزبده on va creuser un puits et on va verser l'eau froide. Voilà. غادي نبداو درنا حفره هنايا في الدقيق وخوينا الماء بارد. فرغنا داك الماء البارد وغادي نبداو نجمعو لاباط ديالنا jusqu'à ce qu'on obtient une pâte homogène. غادي نجمعوها حتى نديرو واحد العجين متناسق. تما c'est facile, c'est rapide.
دابا غنجيبو ديك البول ديالنا وغادي نحاولوا بالكف ديال اليد ندخلوا ليها ديك الزبده. On porte la pâte sur le plan de travail et on écrase un peu avec la paume de la main. Puis on... voilà. C'est très important. ضروري باش ديك الزبده نساجم لنا مع الدقيق. غير بلا بوم ديال اليد هذه بالكف هذه نحاولوا باش تجينا واحد لاباط هوموجين. فوالا. et après on forme une boule. حنا درنا واحد الكويره البول ديالنا ها هي غنجمعوها بهذا الشكل. فوالا نوتر بول اللي لا voyez. دابا غادي نجيبو ان فيلم اليمونتير. غادي نجيبو ان فيلم اليمونتير. on va la laisser reposer au frais 1 heure. فوالا. غادي نخليوها في الثلاجه، ندخلوها للثلاجه نخليوها 6 ساعات ترتاح. Et voilà, notre pâte brisée est prête. ودابا بعد ما ارتاحت لنا لا بات بريزي سي روبوزي لا بات بريزي او فري 1 اور، خرجناها دابا. حنا خرجناها. غادي نسبودريو هنا بلا فارين في لو بلون دو طرافاي. فوالا. et on va essayer. وغادي نحاولوا نطلقوها. voyez. دابا غادي ناخدو لو بلا. جو في فيغ غادي نديرو هكا باش تجينا ساهله. فوالا بليي de cette façon, puis de l'autre côté et on la pose au centre. Vous voyez que c'est facile. On essaye d'aplatir le bord ici. حنا نحاولوا voilà. دابا غادي on va couper l'excès. Vous voyez, c'est comme un jeu d'enfant. سهلة بسيطة. Voilà.
امبيك. غادي نحاولوا نجيب واحد لا فورشيت ونبداو نتكوها هكا مي سون ابويي سون اريفي او بور جوست بور كي سو غونفل با. نجيب واحد الفورشيطه ونبداو نديرو واحد ثقوب في هاد لاباط بغيزي بلا ما نوصلو القاع ديال لاباط. دونك ها هي لاباط بغيزي ديالنا بعد ما حيدنا الجوانب ونا كوبي لي بور اي تو سا اي اون لا بيكي افيك ان فورشيت ودرت ليها تكيتها بالفورشيت وداكشي. غادي نجيب هاد لو بابيي لا papier cuisson et je vais rajouter des haricots verts. Vous pouvez déposer n'importe quel fruit sec باش ما تنفخليناش. حطيت هنا هاد اللوبيا، هنايا عندي البيضه باش ما تنفخليناش في هذا. انا غادي نمشي ندخلها دابا للثلاجه. je laisse au frais pour une quinzaine de minutes et puis je vais la cuire après. Donc voilà, je ramène une grille. انا جبت هاد لا غري هادي باش نحط عليها notre pâte brisée. ها هي لا بات بريزي ديالنا وجدات لينا انها مازال سخونه. Voilà, notre pâte brisée elle est là. On va retirer, نحيدو داك لو بابي كويسون avec هذاك اللي درنا فيه اللوبيا هذا. Voilà, c'est chaud. Oh, voilà, la pâte brisée ديالنا هي مازال سخونه. ابخي حنا غادي نخرجوها، شفتوها كتجي رائعه. لي ابخي يمكن لكم تكاغنيوها باش ما بغيتو ديروا كيش اللي بغيتو ديروه بها. يمكن لكم تحضروا اي حشوه لداخل. او سي شو سي شو سي شو سي شو. فوالا جو ليس refroidir un petit peu. je vais la défaire de plat. من بعد غادي نخرجها من البلا، غير تبرد شويه نخرجها من البلا. فوالا اوف. ها هي لاباط ديالنا، هانتوما كيفاش كتشوفوها من هنا ومن هنا. فوالا elle est impeccable. Voilà, vous pouvez la garnir comme vous voulez. يمكن لكم ديروا الحشوه اللي بغيتو، كيش اي حاجه بغيتو تحضروها فيها. لا باس سي لا بات بريزي. الا عجباتكم الوصفه ديالي شاركوا معايا. المره الجايه الوصفه ان شاء الله ندير معكم كيش بنفس لاباط. ونخليكم في رعاية الله وحفظه. دمتم في رعاية الله وحفظه. مع السلامة، إلى وصفة قادمة إن شاء الله.